العلاج السابع للسعال الناجم عن البرد أو نزلات البرد وهو رائع جدا، وهو النعناع. أوراق النعناع معروفة جيدا بخصائصها العلاجية، وهي تحتوي على مركب المناثول. هذا المركب يعمل على تهدئة الحلق ويجعل التنفس يبدو أسهل، لذلك يمكنك الاستفادة من أوراق النعناع وتناولها مع الشاي أو استنشاقها كبخار، بالإضافة إلى بعض المكونات الأخرى مثل القرفة والكركم والزنجبيل. كل هذه الأشياء مفيدة لترطيب الحلق والقضاء على السعال. يمكنك أيضا استخدام زيت النعناع العطري بإضافته إلى كوب من الماء المغلي وتناوله كشاي، أو من خلال استنشاقه كبخار أيضا.